قل للورد بيت. السلام عليكم. السلام على نوري. السلام هلا عليكم. بالصوف، شلونك؟ شلون صحتكم؟ شلونكم؟ شنو جاي تغسل اليوم؟ والله عندي طلعه. طلعه مال نغل. هاي. لا، عندي للحبوب متجر. الله يرزقك ان شاء الله. رحم الله والديك. شنو امورك؟ يا اخوي، الشغل حلو، سيارات. سوليف. اشعلاتي. سوليف، خلينا نسولف. ما اخوي، ليش المرة تاجرت هم تاجرت، واحد قال لي ما عندي كهرباء. برشلونة فازوا 7. اخوي، ما اخذت من عندهم كرامه، ما عندهم، اساعد الناس اني، ما عندهم العالم، ساعدهم. قبل فترة هم اجروني بعرس، قبل فترة اجروني بعرس اخوي، هم صارت عركة بالعرس وما ادري شنو، انا ما ادري بيهم، وجيت لقيت جامعه مكسوره. اجى ابوه قال ابوي اخسر عليك شيء، قلت له ابوي صدق كذي. قبل فترة هم اجران واحد قال لي ما عندي، هم كروه 10,000 ما اخذت من عنده، قلت له اذا تحتاج دوم خابرني السياره. انا دوم اساعد الناس عادي اخوي، بس هو الشغل مال طلب سيارات حلو، انا يمكن لا ابيعها اخذ سوناته. اي يا اخوي، شغل حلو مرتب بالسيارات اخوي. اذا تريد تشتري سيارة نوري بس قل لي، انا اقتصاد بالسيارات. بعد اليوم ما تريد تشتري قل لي شنو انت. السلام عليكم. السلام. اليوم رحت للدكتور، قلت له دكتور خش مع ابوي، قال.